الشيف نارين رجعت لكم اليوم، واليوم رح اعمل واحدة من طبخاتي المفضلة واللي هي كتير صعب انه تنعمل، بس اليوم رح اجرب واعملها. الطبخة هي شيخ المحشي. طبعا انا بحب شيخ المحشي اكثر من المحشي، فاليوم حبيت اني اعملها، ان شاء الله تزبط معي. هون عندي الكوسة مفضيته من جوا كلياته، هون عندي بقدونس لازم فرمه، هون عم قلي الكوسة، وهون عندي اللحمة. قلت لكم انه هالطبخة صعب تنعمل، بس بنفس الوقت حاسة انه كتير سهل تنعمل. ما بدها اي مكونات كتيرة، الا بدنا بس لحمة وبقدونس للحشوة وكوسة لنقلي، نحط الحشو بالكوسة ونتركهم لحتى ينطبخوا. بصراحة حسيت انه شيخ المحشي اسهل بكتير من اني اعمل محشي، لانه عرفت التنتين. فاليوم رح ننتبه كيف رح نعملها خطوة بخطوة. وبصراحة ابشع شيء بهالموضوع كلياته هو قلي الكوسة، لانه